السلام عليكم أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في قناتكم قناة الدروس التعليمية. إن شاء الله يا ربي كامل تكونوا ملاح وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم رجعت لكم بدرس جد مهم في مادة اللغة الفرنسية اللي هو لو باسي كومبوزي، الدرس اللي طلبوا مني كثير من الأمهات المتتبعين والمتتبعات. ان شاء الله بعد مشاهدة هذا الفيديو راح نتفهموا واش هو لو باسي كومبوزي اللي راح نشرحه بطريقة مبسطة جدا. قبل ما نبداو هذا الفيديو، اذا عجبتكم طريقة الشرح ما تنساوش ديروا لي اعجاب وتوصلوا هذا الفيديو الى اكبر عدد ممكن من الاعجابات، وليكن 100 اعجاب. وما تنساوش تكتبوا لي تعليق اسفل التعليقات في خانة التعليقات هكذا باش تشجعوني. وما تنساوش تشتركوا في القناة اذا كانت هذه اول مرة راكم في القناة. نقول لكم مرحبا بكم وما نطولش عليكم دوكا مباشرة نبداو في طريقة الشرح. بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا لو باسي كومبوزي. قلت لكم انا قبل ما تدرسوا اي زمن لو باسي لو فيتور لو بريزون كامل لازم تعرفوا هذا الزمن وكتاش نستعملوه. هذا هو السؤال اللي لازم تطرحوه. دونك هنا اعزائي التلاميذ لو باسي كومبوزي باش ما نكسروش رسالنا هو يستعمل للدلالة على فعل حدث في الماضي، هذه اول نقطة، يعني حاجة صارت وفاتت سيبون، وانتهت، يعني ماشي صارت في الماضي وما زالت تصرى، لا، صارت في الماضي وخلصت في الماضي. يعني لو باسي كومبوزي يستعمل للدلالة على فعل حدث في الماضي وانتهى. هنا عطيتكم ان اكزومبل. باغ اكزومبل جي تروفي هذا لو فيرب راهو مصرف في لو باسي كومبوزي. نعطيكم اكزومبل على جي تروفي اللي هو وجدت. باغ اكزومبل انا نكون نحوس على حاجه ان ستيلو باغ اكزومبل، ونروح انا ساعه وبعد نعاود نرجع ليك. خلال هذيك الساعه تكون انت لقيت لو ستيلو تاعي هذاك اللي كنت نحوس عليه انا. كي نجي نقعد نحكي معاك تقول لي استاذه جي تروفي طون ستيلو، يعني لقد وجدت ستيلو تاعك. دونك جي تروفي هذيك يعني انت في الباسي خلاص لقيته وخلصت وراهو عندك، وباش دوك رايح تقول لي ماشي راك دير في هذيك الحاجه وراك تقول لي لا، درتها لقيت السيال وخلصت وباش راك جاي تحكي لي. هذا هو باختصار شديد باش يعني ما توقعوش في الخطا. هو فعل حدث في الماضي في الماضي عفوا وانتهى. دوك لازم نعرفوا حوايج اساسيه في الدرس تاعنا تاع اليوم. تبعوا معايا. دونك هنا أعزائي التلاميذ عندنا لو فيرب avoir تاعنا في لو بريزون j'ai, tu as, il ou elle a, nous avons, vous avez, il avec s, elle avec s ont. وعندنا être je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont avec s bien sûr. دونك هنا أعزائي التلاميذ نشير لواحد الحاجة برك باش تعرفوا لو باسي كومبوزي راكم vous êtes obligé باش تحفظوا لو فيرب avoir و لو فيرب être لا كونجيغيزون تاعهم في لو بريزون، يعني ما عندكمش حل واحد اخر. واصلا ميم بلا هاد لو باسي كومبوزي وزات اوبليجي انكم تحفظوا لوكسيليير اتر و افوار لا كونجيغيزون تاعو في لو باسي في لامبارفي وفيهم كامل. هذه هي لا باس تاع الفرنسي. دونك وزات اوبليجي. ننصحكم انكم بعد ما تخلصوا هاد لا فيديو اللي ما راهوش حافظ يروح مباشره يحفظ هادو. وكيفاش يحفظهم؟ عاودوا اكتبوهم فقط رايحين تحفظوهم، وعاودوا استمعوهم. يعني احفظ اكتب وانطقهم راح تحفظهم ببساطه، باسكو كاين بزاف اللي خلطوا بيناتهم الاتر والافوار. دوكا نروحوا قلنا انه لو باسي كومبوزي تاعنا عنده زوج اجزاء. الاول اللي هو لا كونجيغيزون تاع لوكسيليير اتر ولا افوار في البريزون، ودوزيام حاجه اللي هي لو بارتيسيب باسي. راح يشوفوا مع بعض لو بارتيسيب باسي. كما راكم نشوفوا مع بعض القاعده تاع لو بارتيسيب باسي. حنا في اللغه الفرنسيه كما شفتوا معايا من قبل في الحصص تاع لا كونجيغيزون قلت لكم بلي لي فيرب في الفرنسي ينقسموا الى 3 مجموعات. المجموعه الاولى اللي تخلص بال ار، المجموعه الثانيه اللي تخلص بالاي ار، والمجموعه الثالثه تخلص بالار او. فيها بزاف حوايج. المجموعه الثالثه ماهيش ستابل اعزائي التلاميذ. دونك حنا باش نلقاو لو بارتيسيب باسي تاع لي فيرب اللي في البروميير جروب ببساطه ما تكسروا لسانكم ما والو. الاو ار هذيك نحيوها عوضوها بالاو افيك اكسون، ولا كما تقولوا نتوما بالشلطه. par exemple هنا tomber c'est un verbe parmi les verbes تاع le premier groupe اللي خلط بالاو ار. هنا نحينا الاو ار عوضناها بالاو هذيك ببساطه. داكور. دونك pour les verbes de deuxième groupe خلصوا بالاي ار. الاي ار هذيك اعزائي التلاميذ نحيوها ونعوضوها بالاي. باغ اكزومبل فينيغ تولي فيني، اي ار راحت عوضناها بالاي.
هذه هي أعزائي التلاميذ. دونك هنا لو بارتيسيب باسي تاع لي فيرب دو بروميير جروب نحيو ار نعوضوها بالاو افيك اكسون، و لو دوزيام جروب نحيو الاي ار ونعوضوها بالاي. دونك بوغ لي فيرب دو تروازيام جروب اللي ما عندهمش قاعدة أعزائي التلاميذ تنطبق عليهم كامل، يعني كل فيرب يتبدل، كل فيرب لو بارتيسيب باسي تاعو ما كانش قاعدة اللي تنطبق على لي فيرب دو تروازيام جروب. جينيرالمون لي فيرب هادو نحفظوا فقط لي فيرب اللي يتكرروا بزاف، الافعال التي تتكرر بزاف في التمارين. اذا حبيتوا نخليهم لكم تحت في اسفل التعليقات، يعني لي فيرب دو تروازيام جروب اللي يتكرروا بزاف. دوكا اعزائي التلاميذ، بعد ما شفنا واش هي لا كونجوغيزون تاع لوكسيليير اتر افوار في البريزون اللي نحتاجوها، وشفنا واش هو لو بارتيسيباس القواعد كيفاش نلقاوه، دوك لازم نعرفوا يعني نلموهم مع بعض. اوكسيليير اتر ولا افوار في البريزون بلس لو بارتيسيب باسي، وهذا هو اللي يمدلنا لو باسي كومبوزي تاعنا. نشوفوا امثله مع بعض، تبعوني اعزائي التلاميذ. دونك هنا اعزائي التلاميذ لو باسي كومبوزي تاعنا متكون من جزئين. اول حاجه افوار ولا اتر نديروا له التصريف تاعو في لو بريزون اللي هو الحاضر كما شفنا، زائد لو بارتيسيب باسي ورانا شفنا كيفاش نخرجوه. دوك بقات القضيه تاع لهنا افوار ولا اتر في لو بريزون. يقولك استاذه وقتاش نديروا افوار وقتاش نديروا اتر في لوكسيليير تاعنا. دوك انا نجاوبكم جينيرالمون اعزائي التلاميذ افيك اتر هاهم لي فيرب لي بزاف يتيحوا مع اتر. هاد لي فيرب اعزائي التلاميذ كي تلقاوهم يعني يقولك ديري لا كونجوغيزون تاعهم في لو باسي كومبوزي، روح استعملهم على لو فيرب اتر. باغ اكزومبل الي ديرها لو باسي، ديرها لو فيرب اتر تاعها لوكسيليير اتر، وزيدوا لو بارتيسيب باسي تاع لو فيرب الي. aller venir rester tomber partir entrer mourir، هادو هما لي فيرب المشهورين بزاف. وهاد لي فيرب اعزائي التلاميذ يطيحوا بزاف في الشهاده وفي الامتحانات. هاد لي فيرب يا اعزائي التلاميذ لازم عليكم تكونوا تعرفوهم باش كيطيحوا مباشره في لا كومبوزيسيون، تعرفوا انكم لازم تستعملوهم مع لو فيرب اتر. يعني باش نفرقوا بين اتر و افوار لازم نجيبوا مجموعه من لي فيرب اللي يكونوا مع لو فيرب اتر، باش الباقيه جينيرالمون يكونوا مع لو فيرب افوار، مع لوكسيليير افوار. يعني في لو باسي كومبوزي تاعنا في بلاصه لوكسيليير تاعنا ثم نعرفوا لا عاد نستعملوا اتر ولا افوار. انا قلت لكم كي تلقاو الي ولا فينير ولا غاستي تومبي بارتير اونتري مورير مباشره اعزائي التلاميذ في لوكسيليير تاعكم تحطوا لتر اتر تاعكم في بيان سور لو بريزون، ماشي في حاجه واحده اخرى. لو فيرب اتر تحطوه في لو بريزون تاعكم. دوكا واش بقات علينا؟ بقات علينا ان نشوفوا امثله يعني على لا كونجوغيزون تاع دو فيرب، بالك واحد مع لوكسيليير افوار وواحد مع لوكسيليير اتر كيفاش يكونوا يعني في لو باسي كومبوزي. باغ اكزومبل يعطي نقولوا لو فيرب تومبي و لو فيرب دوك نشوفوا باغ اكزومبل لو فيرب تومبي و دوني. روحوا نشوفوا تومبي و دوني، راهو تومبي كما قلنا راه مكتوب هنا راهو مع الاتر، و دوني راهو مع الافوار. نشوفوا كيفاش نديروا لا كونجوغيزون تاعهم كي يطلبوها منا الاستاذ في لو باسي كومبوزي. علما ان لو باسي كومبوزي لا بارتي الاولى تاعو هي افوار ولا اتر في البريزون زائد لو بارتيسيب باسي اللي شفنا كيفاش نخرجوه. لا عاد لو فيرب من لو بروميير جروب نحيو او ار ونعوضوه بالاو افيك اكسون، ولا عاد لو فيرب من دوزيام جروب اي ار يخلص نحيو الاي ار هذيك ونعوضوها بالاي. يعني راهي طريقه مبسطه والشرح جد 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 مبسط. عطيت لكم اهم العناصر يعني اللي كاينين في هذا الدرس. روحوا شوفوا دي زيكزامبل باش نزيدو نفهموا اكثر واكثر. هنا اعزائي التلاميذ عندنا لو بروميير فيرب اللي هو كما راكم تشوفوا هنا تومبي. هذا تومبي راح نديروا لا كونجوغيزون تاعو في لو باسي كومبوزي. كما سبق وذكرت قلت لكم بلي تومبي لوكسيليير اللي يمشي معه هو لوكسيليير اتر. دونك اول حاجه نكتبوا لي برونون بيرسونيل تاعنا اللي هما جو انا تو انت il ils sont elles sont عادي. لا كونجوغيزون تاع لو فيرب اتر كما نعرفوها في لو بريزون. هذه هي لا بروميير بارتي اللي راهي بالفير.
ولا دوزيام بارتي نديرو لو بارتيسيب باسي تاعنا. قلنا لو فيرب tomber سي ان فيرب من لي فيرب تاع لو بروميير جروب. نحيو الاو ار تاعنا هذه تو سامبلومون ونعوضوها بالاو افيك اكسون كيما راكم تشوفوا هنا tomber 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 اللي راهو بالازرق ومن بعد نحكيو عليه. دونك نكتبوا لو بارتيسيب باسي توجور راهو يتعاود كامل معاهم. بصح هنا اعزائي التلاميذ عندي واحد لا غومارك بلي افيك لوكسيليير اتر لازم ناخذ واحد الحاجه بعين الاعتبار. هما زوج حوايج، لازم ناخذ الحاجه الاولى لو فيمينا والحاجه الثانيه البلوريال. يعني لازم المؤنث والجمع ناخذوهم بعين الاعتبار. واش نقصد؟ مثال انا لهنا جو راهي اون جينيرال مذكر اللي راهو يحكي. هنا تو ثاني رانا نحكيو مع واحد مذكر، إل هو يعني مذكر، ما هو جمع ما هو مؤنث. لكن هنا كي تشوفوا ال راهي هي تدل على المؤنث. شوفوا هنا واش زدنا الاو التي تدل على التأنيث. يعني اعزائي التلاميذ كي تكونوا ديروا في لا كونجيغيزون تاع فيرب في لو باسي كومبوزي وهذاك لو فيرب لوكسيليير تاعو يكون اتر، لازم في لو بارتيسيب باسي تزيدوا علامه التأنيث وعلامه الجمع. لهنا راهي ال زدنا علامه التأنيث اللي هي او، ومن بعد لهنا نو سوم يعني نحن يعني رانا في جماعه، يعني راهو لو بلوريال. ولو بلوريال واش هو الرمز تاعو ولا المؤشر تاعو؟ هو الاس، يعني لو بارتيسيب باسي لازم نزيدو له اس. والفو ثاني انتم، يعني نتوما راكم في جماعه، ثاني فوزيت تومبي لازم نزيدو الاس باسكو بلوريال. لهنا ils sont tombés هم يعني مجموعه من الذكور تومبي، دونك هنا لازم نزيدو ثاني الاس باسكو راهم مجموعه من الذكور. وهنا elles sont tombées مجموعه من الاناث، يعني كاين زوج حوايج تحقوا لهنا اللي هو الجمع والمؤنث. دونك هنا كيما راكم تشوفوا زدت او باش تعبر على التأنيث، وزدت اس باش تعبر على راهم في بلوريال، بلي راهم في جماعه. لهذا كتبت لهنا رومارك افيك لوكسيليير اتر نزيدو الاو في البارتيسيب باسي بيان سور، في لا فان تاع البارتيسيب باسي في الاو تاع الفيمينا والاس تاع البلوريال لازم تاخذوها بعين الاعتبار فقط كي تكون لا كونجيغيزون مع لوكسيليير اتر. مع افوار ما نزيدو والو، نكتبو فقط لو بارتيسيب باسي. وهذه هي اللي راح يشوفوها، يعني مثال اللي راح يشوفوه مع لو لوكسيليير افوار في لو فيرب دوني. نشوفوها مع بعض. هنا اعزائي التلاميذ لا كونجيغيزون تاع لو فيرب دوني في لو باسي كومبوزي. اول حاجه دوني هذه باش نلقاو لو بارتيسيب باسي تاعها نحيو هذه الاو ار، يعني نحيوها ونعوضوها بالاو افيك اكسون باسكو ليه دوني هذه راهي سي ان فيرب من لو بروميير جروب. باش نلقاو لو بارتيسيب باسي تاعو كيما سبق وحكينا قلت لكم نحيو الاو ار هذيك ونعوضوها بالاو افيك اكسون. دونك هنا لا كونجيغيزون تاع لو فيرب دوني في لو باسي كومبوزي. اول حاجه نديرو لي برونون بيرسونيل تاعنا عادي، وبعد نكتبوا لا كونجيغيزون تاع لو فيرب افوار في لو بريزون، لانه الفيرب دوني الفيرب لوكسيليير اللي يخرج اللي يصلح معاه هو افوار. شوفوا نكتبو جي tu as il a elle a nous avons vous avez ils ont elles ont. كي راك تكونجيغي في الفيرب افوار في البريزون عادي، ومع الاخر نزيدو البارتيسيب باسي تاعنا اللي هو دوني. كما لاحظتوا لهنا عندنا الا دوني بصح ما زدناش الاو ليه باسكو هنا في هذه الحاله رانا نستعملو في لو فيرب افوار، ماناش نستعملو في لو فيرب اتر. يعني لو فيرب اتر فقط ولا لوكسيليير اتر فقط اللي فيه نبينو اسك رانا نحكيو على البلوريال ولا رانا نحكيو على الفيمينا، وذلك باضافه الاو ولا الاس. يعني هنا الساهل فيهم كامل هو لو فيرب افوار. تكتب جي تو الا كي راك تكونجيغي في واسمو عادي في لو فيرب افوار في البريزون، ومع الاخر باك تزيد لو بارتيسيب باسي تاعك اللي يتعاود فيهم كامل نفس لو بارتيسيب باسي يتعاود مع كامل لي برونون بيرسونيل في حاله استعمال اوكسيليير افوار. دونك هذا هو الدرس تاع اليوم اعزائي التلاميذ. وشفنا انه لو باسي كومبوزي يستعمل دلالة على فعل حصل في الماضي وانتهى، ودوك باش رانا نحكيو عليه. وشفنا انه لو باسي كومبوزي يتكون من زوج حوايج، لوكسيليير اتر لا افوار في البريزون زائد لو بارتيسيب باسي. شفنا كيفاش لوكسيليير اتر افوار قلت لكم لازم تحفظوهم. لو بارتيسيب باسي شفناه قلنا كيكون في لو بروميير جروب يخلص بالاو ار، الاو ار نحيوها ونكتبوا او افيك اكسون. قلنا كي خلص بالاي ار، نحيوها ونعوضوها بالاي ها.
ولي فيرب تاع التخوازيام غروب قلنا انهم يتبدلوا بزاف. اذا حبيتو نكتبهم لكم في التعليقات اكتبوا لي، نكتب لكم لي يطيحوا بزاف. وبعد دوكا واش قلت لكم انه لو فيرب تاعنا كي تكون لا كونجيكيزون تاعو باستعمال لوكسيلير اتر لازم ناخذ بعين الاعتبار البلوريال والفيمينا باضافه الاو مع الفيمينا، والبلوريال نزيدو الاس يعني بعد لو بارتيسيباتي يعني مع الاخر خلاص